السلام عليكم. اليوم وصفتنا مهمة كتير، وصفة بتفيد الكبار والصغار. اليوم رح نعمل الليمون أو البرتقال بطريقة جدا مهمة لحتى نستفيد منها. بداية أحبائي عندي ليمونة كبيرة مثل ما شايفين. هيدي الليمونة بدي نقطعها بالنص بهيدي الطريقة مثل ما شايفين، مش كتير بالنص، يعني بترك بس بشيل الربع من فوق بهيدا الشكل، وبدي فضيها كلياتها من الداخل. رح جيب سكينة وبلش بتفضيتها مثل ما شايفين. البرتقال أو الليمون بيحتوي على كمية كتير عالية من الفيتامين سي، وبيعمل على تعزيز المناعة لأنه مضاد للأكسدة، وبيسرع التعافي من نزلات البرد، وبيساعد من التقليل كتير من أعراض سيلان الأنف والإنفلونزا. وكمان حتى إذا كنتوا عم تسعلوا كتير كمان ينصح بغليان قشور البرتقال وشربه. فيلي ما بحب الليمون أنا بنصحه إنه ياكله كتير لأنه كتير مهم. على فكرة نحنا ببلدنا منقول عن البرتقال ليمون، ومنقول عن ليمونة الحامض حامضة، بس حبيت إني نوه لهيدا الموضوع لأنه ناس هلأ حتقلي إنه ليمونة، لا هيدي منا ليمونة، هيدي برتقالة. فحبيت نوه لهيدا الموضوع. عندي هون الثوم، رح أقشر الثوم كلياته مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هون عندي 3 حصوص من الثوم كبار، يعني تقريبا إذا جبنا 5 حصوص صغار بيعطونا نفس الكمية، بس أنا عندي البرتقالة أو الليمون اللي جايبيتها شوي كبيرة. هلأ بدي باشر بتقطيع الثوم كتير صغار. الثوم صار معروف انه هو مضاد حيوي طبيعي لتقوية المناعة، صرنا كلنا بنعرف هيدا الموضوع، بس الموضوع اللي ما بتعرفوه انه هو كمان بيقلل من الحساسية، وهو له تأثير كتير كبير على الحساسية ومضاد للهستامين، وبيساعد كمان على تخفيف من احتقان الجيوب الأنفية. كتير كتير مهم الثوم، كما انه بيعمل على معالجة الفطريات الموجودة بالمعدة بسبب الزكام وبسبب طبعا السعال اللي كتير قوي. فأوقات وقت واحد يكون عنده زكام قوي أو بيكون عنده سعال قوي بتطلع فطريات لبرا من جسمه، بيمنع الثوم كل الفطريات هيدي. فالثوم كتير مهم. هون قطعت آخر شي قطعة صغيرة من الزنجبيل. الزنجبيل بيقوي جهاز المناعة وبيعمل على حل كل مشاكل الجهاز الهضمي والالتهابات مثل الانفلونزا والإسهال. هون حطيتهم كلياتهم بقلب البرتقالة أو الليمونة، ورجعت نزلت عليهم ملعقة من العسل. العسل معروف إنه كتير مهم، وطبعا انتو بتعرفوا إنه العسل فوائده لا تعد ولا تحصى. رح نزل الملعقة كلياتها. طبعا العسل من بعض صفاته انه بيقلل السعال. هون عندي الطحينة. الطحينة هو زيت السمسم، هي الطحينة زيت السمسم مثل ما شايفين. كمان رح نحط مثل ما شفتوا ملعقة صغيرة من زيت السمسم أو الطحينة والكمون. رح نخلطهم كتير منيح بقلب بعض أحبائي مثل ما شايفين. وهيدول عصير البرتقال. وقت شلت فضيت البرتقالة من الداخل نزل المي، فهيدول المي رجعت نزلتهم من جديد فوقهم فوق المواد اللي أنا حطيتها، ورجعت حطيتها مباشرة على النار وعصرت عليها ليمونة حامض مثل ما شايفين. مثل ما قلت لكم ليمونة الحامض نحن بنقول عنها حامضة، فعصرت مباشرة فوقها. فنحن عم نحرقها لأنه في بقلب القشور زيوت، فأنا بدي أحصل على الزيت، فهيدا زيت ما بيطلع إلا بحرق القشور. وقت تحترق القشرة بيطلع هيدا الزيت يلي نحن بدنا إياه. أو فيكن تجيبوا زيت
البرتقال من عند العطار أو من الصيدلية كمان موجود، بس إذا حابين طبعا تحصلوا عليه بطريقة سريعة وبكميات جدا قليلة، بهيدي الطريقة بنقدر إنه نحصل على زيت القشور أو زيت البرتقال. فمثل ما ملاحظين إنه عم ينزل بلشت تنزل المي لأنه عم تغلي معي، مش إشكال أبدا. هون ليكوا كيف صاروا عندي بدي أكلهم طعمتهم ما يعني لا بأس فيها، بس طبعا الفائدة جدا كبيرة أحبائي. بنقدر إنه ناكلهم كل يوم الصبح على الريق، مثل ما قلت لكم إلهم فوائد عظيمة فعلا. بتقطع السعال، الانفلونزا، الجريب. إذا كان عندكم مشاكل بالجهاز الهضمي فيكم تعملوا هيدي الطريقة. في عندي القطع اللي تركتها رح قطعها مثل ما شايفين بهيدا الشكل، مباشرة رح حطها بالركبة على جنب لأنه بدي أغليها بعد شوي، ما بدي أغليها لحالها. في عندي كمان قطعة صغيرة من الحامض أو ليمونة حامض، رح جيبها كمان وقطعها. أنا بدي القشر لأنه بدي آخد من خلاصة القشر الفيتامينات العالية جدا. يعني هون نحن عم نعمل بديل للزهورات وقت نكون عم نسعل كتير، وقت نكون عنا انفلونزا كتير قوية، ينصح بغليانة كمان. رح حطها مباشرة على النار، وحتى لطريقة الغليان إلى طريقة. شوفوا كيف ننطر شوي. هون غلت، بنتركها تغلي 5 دقايق بعد ما تغلي. ليه؟ لأنه بدي أحصل على المادة الصفراء. هون شفتوا مع أنه غلت، بس أنا بدي أحصل على المادة الصفراء اللي بدها تطلع من القشور. رح ننطر شوي بس تطلع المادة الصفراء. هي المادة الصفراء بس تشوفوها خلص بتطفوا النار وصارت عند المي جاهزة لتنشرب، أو المرقة صارت جاهزة لتنشرب. بتدفي بهيدا الطقس الساقع كتير، كما انها بتفيد جدا مثل ما قلت لكم للانفلونزا، للسعال كتير كتير مهمة. مثل الزهورات نفس الشي وأحسن. هلأ بدي حط فوقها مباشرة العسل، وإذا ما في عندكم العسل حطوا السكر فضة. سكر الفضة بتلاقوه عند العطار، كتير كتير مهم. واللي عنده سعلة كتير قوية بسرعة بتطرى السعلة مجرد ما انه ياكل السكر فضة، وهو كتير منيح. احبي اذا بعدكم مستمرين معي لهلا خبروني حضراتكم من اي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو. هون حطيت انا ملعقة من زيت الزيتون، مثل ما شايفين بنشربهم فعلا بيدفوا وبيعطونا مناعة كتير كتير قوية. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون الفكرة عجبتكم وحبيتوها. بسرعة عملوا شير لحتى يوصل لأكبر عدد من الناس وكل العالم تستفيد من هيدي الأفكار اللي فعلا كتير مهمة بهيدا الطقس اللي مليان بالفيروسات. هيدا كان فيديو اليوم، هلأ بدي ودعكم إلى اللقاء.